السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله تكنيك جديد من سلسلة دروس Color Grading فوتوشوب، هنتعلم فيها إزاي نحول أوراق الشجر الخضراء للون الأصفر، يعني من جو ربيعي أو صيفي إلى جو خريفي، عكس الدرس اللي قبله اللي حولنا أوراق الشجر من اللون الأصفر للون الأخضر. طبعا الدروس دي مهمة والتكنيكات دي مهمة جدا، تكنيكات بتحتاروا جدا إن انتوا عايزين تغيروا إزاي لون الشجر ده من لون للون، من خريفي لصيفي ربيعي أو من ربيعي وصيفي للخريفي. النهاردة في سلسلة دروسنا هنتعلم كل الأسرار الرهيبة اللي نقدر نعمل بيها ده بمنتهى البساطة، وكمان هنسيبها على شكل أكشن. طيب تابعوني، هنروح في البداية عند الويندوز وهنفعل الأكشن، قائمة الأكشن لو مش موجودة عندكم. هنروح عند الأكشن، هنعمل فولدر جديد وهنسمي الفولدر ده بالتأثير اللي احنا عايزين نعمله اللي هو جرين ليف تو يلو. عايزين نحول الأوراق الشجر الخضراء للون الأصفر. بعد كده هنضغط على البلس عشان نعمل الأكشن اللي هو جرين لليلو. خلاص، يبقى انا هحول من الجرين لليلو وهنحطها في الفولدر بتاع الجرين ليف تو يلو. حلو الكلام. طيب هنحولها ازاي؟ برضو عن طريق استخدام الشانل ميكسر اللي استخدمناها في الدرس اللي قبل كده. هنروح ليها، راجعوا درس الشانل ميكسر في درس تحويل الصورة للون الأبيض والأسود على قناة سارة ديزاينر في سلسلة دروس أسرار التصميم. درس مهم جدا، هتفهموا كل التريكات للشانل ميكسر. طبعا الشانل لازم تكون باللون الأحمر. هنستخدم أو هندخل القيم التالية علشان نحصل على اللون الأصفر، اللي هي هيكون معانا البلو ماينس 100، دي هنحفظها، والباقي هيكون 100 و100. الريد 100 والجرين 100. يبقى انا عندي البلو هي اللي هتكون سالب 100، لان دايما عكس البلو ايه؟ يلو. فاحنا هنشتغل على البلو عشان نجيب عكس لون البلو اللي هو اللون الاصفر. وبكده وصلنا للتأثير بمنتهى البساطة، تأثير رهيب جدا جدا جدا. خلاص كده احنا خلصنا الاكشن بتاعنا، قفلناه. احنا كده خلاص خدنا الاكشن اللي احنا عايزينه. طبعا كنا عملنا التأثير ده قبل كده في درس الخمس طرق علشان نعمل تأثير مود لوني. ف هشرح لكم برضو الطريقة بتاعته. كانت القيم بتاعتها مختلفة. خدنا كنترول جي من الطبقة عشان نعمل التأثير التاني ونشوف الفرق ما بينهم، برضو عملنا بيه وبس القيم هنا مختلفة. البلو طبعا ما نختلفش عليه ان هو دايما سالب 100. الاختلاف في قناة الريد بتكون 0 والجرين بتكون 200. برضو هيدينا نفس التأثير. هتقولوا لي طب ايه الفرق ما بين ده وبين ده؟ الاتنين بيدوني اللون الاصفر. الفرق ما بينهم هنشوفه دلوقتي. هنقفل التأثير التاني. بصوا لما نقفله، لا تحس ان هي كانت مشبعة اكتر. نفتحه في تشبع لوني اكتر وعمق في الالوان اكتر. يبقى الطريقة اللي احنا استخدمناها في 5 طرق لعمل مود لوني احترافي فيها تشبع اكتر، واحنا عايزين الصورة الصفار فيه تشبع اكتر هنستخدم الطريقة دي. لو احنا عايزين التشبع اخف هنستخدم الطريقة اللي احنا شرحناها النهارده. هناخد كنترول جي علشان نعمل اكشن. خلاص زي ما عملنا الاكشن او نجرب الاول الاكشن اللي احنا عملناه الاولاني. بصوا ظهر بمنتهى البساطة بشكل جميل جدا. طيب انا عايزة اعمل اكشن تاني للقيم التانية. هعمل ايه؟ هضيف اكشن تاني وهسميه بالجرين يلو، لكن الاكشن ده بيكون اكثر تشبع، فهسميه ايه؟ جرين يلو ساتوريتد، يعني تشبع عالي، لون تشبعه عالي. تمام. يبقى انا الاكشن التاني ده اللي القيمة فيه بتكون 0 في الريد و200 في الجرين هو اللي تشبعه عالي. القيمة اللي بتكون قيمة الريد والجرين هي بتكون اقل تشبعا، يعني الريد 100 والجرين 100 بتكون اقل تشبعا، ومتفقين ان البلو ماينس 100. طيب نعمل الاكشن زي ما عملناه. نحذف طبعا الطبقة التأثير اللي احنا عملناه، وهنروح نجيب شانل ميكسر جديدة على الصورة عشان نعمل التأثير ونسيف الاكشن. هنروح نعمل القيم بتاعتنا اللي هي البلو دايما ماينس 100 والجرين 200 والريد بيكون 0. كده عملنا التأثير اللي هو المشبع اكتر. بعد كده هنقفل الاكشن. كده بقى معانا 2 اكشنين في نفس الفولدر.
الاكشن الاولاني بيكون تشبعه اقل والاكشن التاني تشبعه اكتر. ناخد كنترول جي نسخة من الصورة عشان نجرب الاكشن. جرب الاكشن التاني. بصوا بمنتهى البساطة مجرد ضغط الزرار ادانا الاكشن اللي هو المشبع اكتر. تمام. وكله في فولدر واحد، يعني الاكشن ده موجود في نفس فولدر الجرين تو يلو، جرين ليف تو يلو. خلاص، يبقى انا كده حصلت على تأثيرين او اكشنين في نفس الفولدر. التأثير اللي فوق هسميه اللي هو اقل تشبعا، فاحنا هنسميه بالجرين يلو، ممكن نسميه unsaturated او ممكن نسميه ناتشورال، يعني انساتوريتد او ناتشورال، يعني طبيعي اكتر، بيكون اقل تشبعا من التأثير الاولاني. ناخد كنترول جي مرتين عشان نجرب التأثيرين. تمام. ناخد الصورة مرتين نجرب التأثير الاول اللي احنا عملناه اللي هو الناتشورال اللي هو اقل تشبعا، ونضغط على الاكشن. جميل جدا، جميل جميل جميل. ناخد بقى الصورة اللي بعديها وهنجرب الاكشن الاكثر تشبعا بمنتهى البساطة. وصلنا للتأثير وعملنا اكشن وسيفناه ونقدر نستخدمه في اي وقت على اي صورة بمنتهى البساطة. اتمنى ان الدرس يكون مفيد، واتمنى ان انتم تطبقوا في مسابقة الكالر جريدنج فوتوشوب على جروب سارة ديزاينر علشان اشوف مدى وكمية الفهم التقنيات اللي احنا بنستخدمها، وما زلنا مستمرين. وتابعوني في اسرار جديدة وخطيرة جدا. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.